السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم فيديو جديد، وصفة جديدة من وصفات عالم غزلان. اليوم جيت نشارك معكم قاليط بالنكهة ديال الحامض، كيجي معلك ولذيذ في نفس الوقت. على بركة الله ندوزو للمقادير. على بركة الله. بالنسبة لهاد القاليط، المقادير اللي كيحتاج: زوج ديال البيضات، جوج معالق ديال العسل، واحد الحامضه تكون محكوكه غير القشور ديالها ديال الحامض، قبيصه ديال الملحه، واحد الياغورت، كاس لاروب ديال السنيده، كاس ديال الزيت، وجوج خمارات، والدقيق على حسب الخليط. دابا غندوزو لطريقه التحضير. على بركه الله غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. غناخذوا واحد الاناء اللي غنديروا فيه هذوك البيض اللي ذكرت من قبل، زوج ديال البيضات، كاس لاروب ديال السنيده، قبيصه ديال الملحه، والحامضه اللي ذكرت معكم تكون محكوكه غير القشور ديال الحامض. غادي نخلطوا هادشي مزيان حتى تذوب لينا السنيده وتجانس لينا مع البيض. من بعد ما دابت ليا ديك السنيده، غادي نزيد هاد الكاس تاع الزيت بشوي بشوي حتى يتقاد ليا الخليط كامل. من بعد ما درت هذاك الزيت غادي نخلط مزيان حتى يدخل هذاك الزيت مع الخليط. غنزيدو داك الياغورت، وهادوك جوج معالق ديال العسل. وغادي نبقى نخلط في هادشي حتى يدخل مع بعضياتو. هاد القاليط المقادير ديالو موجوده في كل بيت الصراحه، كيجي زوين بهذيك النكهه ديال الحامض، تيجي الصراحه معلك وهشيش. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، جربوه ويعجبكم وينجح معكم من اول وصفه. من بعد ما خلطت هادشي غنزيد الفرص بشوي بشوي ودوك جوج خمارات. من بعد ما خلطت دوك العناصر كاملين زدت عليهم الدقيق وهذوك جوج خمارات، ودابا غادي نخلط بيديا باش يتجمع ليا هذا القاليط. هاد الفورص راه غربلته من قبل. نزيدو بشوي بشوي الفورص حتى تجمع لكم هذا الخليط. غنبقاو نزيدو الفورص بشوي بشوي حتى تجمع هاد العجينه. خاصها تكون مرخوفه ما تكونش قاصحه باش ينجح معكم هذا القاليط ويجيكم هشيش في نفس الوقت. انا غادي نستمر في الجميع ديال هاد العجينه وغادي نرجع معكم
باش تشوفوا الشكل ديالها كيفاش خصو يكون. من بعد ما كملت العجينه ديالي في الجميع ديالها، كملت هذاك الدقيق اللي كان باقي خصها. هذا هو القوام. ما تكونش قاصحه وما تكونش خفيفه بزاف، يعني واخا تيبان لك الخليط هنا راه غيلصق لك في يدك، ولكن تحسي بها راه جا مع راسها. دابا غادي ندهن يديا بالزيت وغادي نخرج منها كويرات، وهانتوما معايا. من بعد ما خديت واحد الكره تقريبا القياس يكون ما تكونش كبيره وما تكونش صغيره، موين تكون في الوسط. غادي نكورها ونحطها في اللاطه بحال هذا الشكل هذا. ناخذ معكم واحده اخرى، خاصني نمشي على نفس القياس باش يجيني متساوي. نبسطها واحد شويه بيديا. انا دايره الفران تيسخن باش ملي نكمل هاد اللاطه ندخلها للطيب. من بعد ما شاركت معكم هاد اللاطه، انا غادي نكمل العجينه ديالي كامله في هاد الكويرات، وهانتوما معايا. من بعد ما كملت العجينه ديالي كورتها كامله وحطيتها في اللاطه، خديت واحد الصفر ديال البيضه اللي خلطته مع شويه ديال القهوه على حساب الزفوريه باش ما يبقاش فيها البيض، وغادي ندهن هاد الكويرات الوجه ديالهم، وانتوما معايا. اللي ما بغاش يدير البيض ونيسكافي يقدر ياخذ الشكلاط غبره يخلطو مع شويه ديال الحليب ويدهن بهم حتى هوايا، تيجي زوين في الشكل ديالو في هذا الكالير. انا هنا اكتفيت غير بالصفر ديال البيض والقهوه. انا تندهن فيها وانتوما معايا. من بعد ما دهنتو كامل الوجه ديال هاد الكريسات هاد الكاليط، غنزوقو بالفورشيط وغادي نرش عليه لوز ايفيلي. هذا غير زواق، انا بغيت نزوق، اللي ما بغاش ماشي بالضروره، يعني غير البيض بوحدو وكافي تيجي المنظر ديالو زوين. وهانتوما معايا. دابا غناخذ واحد الفورشيط ونبرك نزوق فيه. دهنت اللاطه بالزيت علاش تيتحرك ليا، ضروري خص دهني شي لاطه بالزيت. وما تنساوش دهنوا يديكم شويه الزيت ملي تبغيو تكوروا هذا الكاليط. هذا هو الشكل. انا كندوز عليه الفورشيط غير من الفوق.
هاد الزواق راه كافي. كان بغيتو تكافاو بيه نتوما على حساب سميتو. ما بغيتوش ترشو باللوز افيلي، كيجي تا هو في المنظر ديالو زوين. انا غادي نكمل الشراط ديال هاد الكاليط ونرجع لكم. من بعد ما كملتو كامل في الزواق ديالو بالفورشيط، خديت شويه ديال اللوز افيلي وكنزوق من الفوق حتى هو كيجي المنظر ديالو زوين صراحه، كيعطيه منظر فاش تيطيب. انا غادي نكمل الزواق ديالو باللوز، من بعد غادي نرجع لكم. من بعد ما كملت هاد الكاليط في الزواق ديالو، انا دخلته للفران اللي سخنته من قبل، شعلت عليه غير من تحت حتى يطيب، عاد نشعل عليه من الفوق يتحمر. من بعد ما يطيب غادي نوريكم الشكل النهائي ديالو. من بعد ما دهنت الوجه ديال هاد الكاليط ودخلته للفران باش يطيب، هذا هو الشكل النهائي ديالو. الصراحه كيجي زوين، تيجي معلك وفي نفس الوقت يكون بنين بهذيك القشور ديال الحامض. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه وتنال الاعجاب ديالكم. بالنسبه لهذا اللوز افيلي، اللي بغات ديرو من الفوق ديرو، اللي ما بغاش راه البيض وداك نيسكافي راه كافي في الزواق ديال هاد الكاليط. ونتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.